البرنامج تاع يعني le calendrier راه واجد، غير مازال السحب. بداية البطولة تبدا يوم 15 و 16 ان شاء الله، وتنتهي البرنامج اللي راه عندنا تنتهي في نهاية شهر ماي. البرنامج كما درنا العام اللي فات الاسبوع الاول لشهر جوان، ولكن اذا كان ما كانتش امور يعني اللي تعيقنا وبعض التدخلات من هنا وهناك، البطولة تكمل في نهاية ماي. كل شيء مسطر. البرنامج اللي يبغي تجي للمكتب تاع الرابطة نوروا له البرنامج تاع البطولة بما فيهم les dates FIFA، بما فيهم المنافسات يعني القارية والى اخره.